في سنة 1954 طيارة اسمها سانتياغو إيرلاينز 512 أقلعت من ألمانيا واختفت. محدش عرف هي فين، وكل اللي على متنها اتسجلوا مفقودين. الغريب إن سنة 1989 نفس الطيارة ظهرت فجأة في البرازيل ونزلت لوحدها. لما الشرطة فتحتها لقوا كل الركاب والطاقم جوه بس متحللين، قاعدين في كراسيهم كأنهم لسه في الرحلة. لحد النهاردة مفيش تفسير الطيارة كانت فين 35 سنة وإزاي رجعت. لغز من أكتر الحوادث المرعبة اللي ملهاش إجابة.